السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نوريكم كيفاش تعرف رصيد موبيليس. طريقة سهلة وبسيطة جدا، ما عليكم فقط إدخال *200# والاتصال. ننتظر لثواني. كما راكم تشوفوا ما يطلع لك الرصيد تاعك واي حاجة. ها total 00، ما عنديش فيها افراك. المهم من جاي اللي حاب اي فيديوهات هذه اللي تخص الارقام وال masqué و l'unité وكيفاش تاكتيفي، ولا اي فيديوهات تاع تليفون، تاع فيسبوك، اي تطبيقات تسترجع الصور، اي جهة بما يخص الهواتف، اشترك فقط في القناة وفعل زر الجرس، وبربي ان شاء الله يوصلك كامل الفيديوهات. متنساوش تتابعونا مع قناة منوعات. لكم بالتوفيق للجميع.